السلام عليكم، معكم ديزاد جوكر، واليوم جينا نحكوا على التلفزيون الجزائري ولا la télé algérienne، l'ENTV ولا اليتيمة كما يقولها احبابنا. نسيت باش نقول لكم بلي حنا دوكا ما عندناش chaîne وحده، عندنا كش خمسة هكذاك، الله يبارك بزاف. بصح ال problème هو شغل زعما في الارضية زعما يجوز programme ياك، زعما l'émission اللي تلعب على 10 في Canal Algérie يديروها 3 تاع العشية، وفي A3 يديروها على 5 تاع الصباح، شغل يبدلوا لك برك الوقت هكذا، وشغل trois chaînes عندنا شغل يكوفوك في وجهك. هاد الحاجة الاولى هي la qualité، qualité son، qualité d'image. ما باليش ولا غير انا ولا نتوما ولا كاع، ولا انا كي نريح نشوف هكذا نحس روحي يعني شغل تحت الماء، لا sérieux، شغل ال son هكذا مغموم، من داك تزيد وحدو ينقص وحدو، qualité d'image شغل floue. تسمى c'est pour ça دوكا ال carreaux tubes مانيش نخبيهم كي يخلص الصيف، وتقدروا نتوما تاني ما تخبيوهمش، تستعملوهم باش تفرجوا التلفزيون تاعنا. الحاجة الثانية هي la quantité. la quantité احنا شاطرين فيها، التلفزيون تاعنا يعمر لك، المهم ما يكونش ال vide وخلاص، بصح يعمرو باش جات. كيما واحد الوقت كانوا يديروا لنا المجلس الشعبي، déjà تخرج من المسجد كي كنت صغير تلقاه يلعب شغل التبريزه، وال problème يضرب 3 سوايع، ومانيش شايف انا شكون هاد العبد زعما اللي قاعد في الدار هكذا ويشوف 3 سوايع تاع المجلس الشعبي، à part ولا دعت له يماه بالشر، هذه حاجة باينة. الحاجة الثالثة هي les matchs في l'ENTV كي يديروهم، imaginez زعما انت لحقت retard هكذا، لحقت في نص الماتش، تدخل هكذا تشوف، problème اللي صرا لك هو que ما تعرف شحال راهو score، ما تعرف شحال راهو الوقت، ما بالكش ولا première mi-temps ولا deuxième، تما تقعد تستنى تزيد له، تستنى حتى speaker كش ما يهديها ربي يقول لك شحال راهم ولا شغلك في ستاد، تما ça change rien. ولا ما فهمتش بالك ما يديروش score والوقت، بالك شغل suspense ولا كان يفهمونا يديروا مزية. كاين حاجة تاني تلعب لي على ال moral، زعما t'imagines راك تشوف تا ماتش تاع Champions League زعما البارسا الريال، من بعد قاعد هكذا وتجوز هذيك من تحت يكتبوا لك نشرة الثامنة سوف تأتيكم بعد شوطي المباراة، من بعدك مريح هكذا شغل خلاص جوزتها لهم، بعد تزيد تعاود تجوز، تزيد كاش des fois هكذا تقعد تجوز، mais on s'en fout، حنا ما بناش بالخبر، تسمى حنا العباد اللي يشوفوا الماتش ما يشوفوش الخبر، تسمى هادي ديرها لواحد اخرين. الحاجة الرابعة هي الوقت ولا الكلمة ولا le timing. المهم هادي في الجزائر شغل يقولوا فيلم زعما على 9، هادي تلفزيون déjà انا دايرو شغل بنادم، هذا ما ولاش تلفزيون، خاطر يقولك زعما فيلم على 9، انت تريح تجي على 9 هكذا تسنى، ما يبداش على 9، يبدا زعما على 10:30 ولا انت وزهرك، من داك capable ما يجيش كاع، شغل ما يعطيكش كاع كلمة. الحاجة الخامسة والأخرى هي les publicités، les pubs على بالي كاع رانا نشكو منهم، خص غير دوكا خص غير يبعثوا بعباد هكذا يدخل للدار يقول لك يا حبيبنا شري القهوة ديالي يرحم يماك، خلاص دوكا كي تولي تشوف تلفزيون شغل راك تشوف supérette، هاي قهوة هاو صابون هاو سمن هاو طعام هاو السكر، وقعدوا غير يجوزوا غير يجوزوا وحدة مور اختها. déjà كيسقسيك شي واحد زعما واش شفت اليوم في التلفزيون، شفت كاش 14 pub هكذاك وفيلم تاع 5 دقايق سكاتش. أعزائي المشاهدين وصلنا إلى نهاية الحصة، نشكركم على حسن المتابعة والإصغاء، دمتم في رعاية الله وحفظه. لا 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 لا، هذه تاعهم شغل بوات. خوتي يعطيكم الصحة، وإن شاء الله تكون عجبتكم الفيديو، ولا عجبتكم بارطاجيوها، ولا ما عجبتكمش بارطاجيوها ثاني normal. ايوا ما ننساش حاجة برك، راني نقصر معاك اليتيمة، أباك بلي نشتك. هيا سلام.